ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. احنا معاكم في يوميات ايمن واماني وعيالي مجنناني. عاملين ايه؟ وحشتوني قوي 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 قوي. كل سنه وانتم طيبين. احنا النهارده اول يوم في امتحانات سنه ثالثه اعدادي. خلصنا سند يوم الخميس وبدانا في ثالثه اعدادي النهارده، وطبعا بكره اجازه للجماعه المسيحيين. كل سنه وانتم طيبين برضك بمناسبه العيد الغطس بتاعهم. هناكلوا قصب معاهم طبعا لما نهيصوا. المهم بقى، انا كل اللي غيظني يا جماعه، بعمل الفيديو من هنا الاقي ناس بتنقض، يعني بص بتتكلم بطريقه مش كويسه، يتكلموا باسلوب مش كويس، يقولوا لي القرف ده وانت لاقيه تلبسي عشان تعملي تقفي في محل ملابس وتقعدي تتفرجي وتعملي فيديو. المحل مش بتاعك. انتوا مالكم انتوا يا جماعه؟ معلش سوري يعني في اللفظ، انتوا مالكم دلوقتي؟ المحل بتاعي ولا مش بتاعي؟ طب ما انا قاعده فيه اهو. هو انا 24 ساعه قاعده في نفس المحل عشان خاطر المحل مش بتاعي اروح اشهر نفسي يعني على الفاضي ولا ايه؟ مش فاهمه. يا ريت كل واحد يتكلم على قد لسانه وعلى قد الكلام اللي هيتسال عليه يوم القيامه، عشان عيب، والطريقه الكويسه اللي هتتحاسبوا بيها. انا باخد حسنات على قفاكم. ايه رايكم؟ والله العظيم باخد حسنات على قفاكم. واعملوا بقى اللي انتوا عايزينه. اللي عايز بقى يشيل حسنات، اللي عايز يحط سيئات، اعملوا اللي انتوا عايزينه. اللي بيقول ايه القرف ده ومش قرف ده، القرف ده محدش يتفرج. احنا كلنا اسره مع بعضينا. احنا اسره مع بعضينا. مع بعضينا. مين يا حبيب قلبي؟ احنا اسره مع بعضينا. ليه الغلط؟ ليه قله القيمه؟ ليه القرف ومش القرف؟ ايه؟ انا طالعه اتغدى عشان خلاص دماغي صدعت. يعني كفايه ان جوزي جايب لي عيش من القاهره. استنوا خليكم ثانيه معايا عشان العيش مش عايز يطلع. العيش مش عايزه اطلع اكل بقى مع اني عامله فراخ. ورينا بيه. فين الجمال؟ بابا جاب لنا بطاطس. بس العيش طبعاً بتاع كلنا القاهره طبعا العيش ده غير العيش بتاع ايه اسكندريه. هو تحيا مصر، الله ينور برضو على مصر وعلى اسكندريه، بس القاهره نمبر 1. باي باي.